كي نقولوا top معناتها شنو باش يصير؟ معناها نبداو. اش نبداو نعملوا؟ Des sandwichs. Donc dans la recette، في ال recette salée بتاعنا اليوم عندنا des sandwichs، ومش n'importe quel sandwich. باش نعملوا تاكوس. تعرفون les tacos؟ Non. بالحق؟ انا نعرفهم، اما عمري ما كليتهم. OK، احنا باش نعملوهم d'une manière très facile. باش نعملوهم donc sandwich froid. Juste خدينا الاسكالوب نتاعنا، طيبناه وخصناه هكا ولا دافي باش نجمو نقصوه، والباقي كله بارد. فما شكون احنا باش نبداو نعملوا recette قال لي: اسمع، هذا ياسر نحبو، ما يسالش نقرش منه شويه؟ تفضل. تحب الفلفل؟ نهنيكم، راهو الفلفل حلو بنينه. تحب الخضار معناتها؟ صحيت. وانت تحب؟ Bien sûr. Alors خليو juste شوية الساندويتشاتكم، وكان ما تحبوش تحطوه في ساندويتش، في التاكوس pardon، نجموا نكملوا شو خبيتو. باهي، اسمع، سهلة العملية على الاخر. شو باش ناخذ انا مثلا هذا، باش نعملوه هكا، باش نحطوا فيه المكونات نتاعنا، وبعد ناخذ شكيكل هكا اللون اللي نحب عليه ونسكره ونزين به صحني، باش بعد كي نمشيو غاديكا نلتهموه مع بعض. OK؟ Alors شنو عندنا مكونات؟ كل واحد bien sûr شنو عنده في الدار. احنا شنو عندنا؟ Tomates cerises. عندنا فلفل، وعندنا laitue، وعندنا هريسه، وعندنا زيتون. عندنا لحمه. وسكالوب. وعندنا اسكالوب طيب، نقصوا لكم من تاو باش يبدا اسهل في الماكله. وعندنا un ingrédient magique وبنين، هما زوز الحقيقه، ومن بعد كان تحبوا تحطوا زوز حطوا زوز، انا نحب زوز. كان تحبوا كل واحدة تحط، نوريكم وانتم قروا. Alors du fromage، نبدا بالاولاني. عندي donc هذا le tartiflette نتاع Délice ميلكانا. هذا باش تنجموا تعملوا به اول حاجه، معناتها كي تاخذوا التاكوس نتاعكم تدهنوه بهذايا. OK، بعد ما تحبش تحط هذايا عندك حل ثاني، على خاطر عندي qui ne connaît pas هذا الميلكانا Délice ميلكانا، تعرفوه les triangles؟ لا، اذا العباد الكل يعرفوه. تنجموا تعملوا tartine، والا تنجموا كان vous allez tartiner بهذايا نقصوه هكا morceau morceau نحطوه في التاكوس نتاعنا. OK، هذا عاد ouverture اكثر من هكا facile يظهر لي. انا نحلو. Bien sûr، تفضل. وانت تحب تحل هذا؟ ساهلين ماهلين، شو تعمل هكا بي، وهذا bien sûr باش هكاكا بعد نسكروه هاك باش يبدا يتكونسيرفا في الفريجيدير. اسمعوا، هذايا l'avantage يا جماعة اللي فيه en fait calcium و protéines و vitamines. يا محلاها تحكي جبن. تحبوا جبن؟ اي. انا نموت على الجبن، j'adore، نجم نعيش بالجبن حياتي كامله، j'adore ça. تعدينا الكوجينه، الكوجينه التركيز معناتها ملي كنت نتاع juste recette نفدلكو، لا، معناتها لازمكم تراو في الجاتو ساعة le tacos لازم يتسكر كلي parfait. انا مثلا باش ناخذ خبزي، OK، ونتسلف ال planche من عند صديقتي باش ناخذ le tartiflette نتاعي Délice ميلكانا وباش نعمل. بعد باش ناكلوها. بعد باش نعملوا حاجة sucrée كان تحبوا. اي. Voilà، ومن بعد أو. C'est trop bon. اش قالكم؟ بنينه ياسر حنين. شنو تو كي قول؟ اي. بنين، voilà. انا ما قلت شيء. Alors باش نحط انا هذايا هكا، وبعد باش نحط شوية هريسه خاطر انا عارفه كيف باش نعمل تاعي. كل واحد كيما يحب. امينه، je نبدا؟ اي، bien sûr. وانا s'il te plaît نبدا. تفضل. ناخذ هوني vraiment. تمسحي لي s'il te plaît؟ Bien sûr، دقيقة بركه، باش نحط شوية هريسه هكا. المكونات نتاعو هما الفلفل والtomate والزيتون، les tomates cerises وال laitue، شنو اخر، والجبن. تحبوا انتم المفاجآت؟ اي. شنو اكثر surprise عملوها لكم وشختوا بها؟ كل مرة كل واحدة تحكي لي. انا جدا. ابدا انت ساره. وقت اللي قالت لي ماما باش تشارك في ملكيت. يا ربي. انا في بالي ما من قبل. من قبل في بالك طول هكا ما c'est sûr راهو كي لا، يعني كي قالوا لي قلت اوه، قلت اوه باش راسي نمشي تو حالة حليلة. لا، مش قلت اوه، يعني كيكة قلت اوه صح عليا. يا ربي، hop là. بلاش. باهي، وين كنت يا بيكا؟ كنت هوني. ليش تعطيني papier؟ Bien sûr، علاش؟ هو الكل باش يتخلطوا في كرشك les ingrédients. كمل باش هكاك، شوف كمل، اذا اعمل بالكدا tartine بالكدا، هو tartinable قال لك tartiflette، donc comme ça tu tartines باش ما يجبدلكش شايح، tu vois؟ فهمت؟ وهذا شو كي نعملوا هكا، السكينة déjà نظفت، hop là hop. حتى انا تعمل لي بيكا. Bien sûr، انت حليتهم، هذا نتاعي quoi بيكا la tête على الحليب نعمل لك. اي، ونظف لي السكينة. Tout de suite chef. اي، وانت donc la surprise، انت اكثر surprise. ديك السكينة مش في فمك، عاد مش في لسانك. انت surprise كي عرفت على ما تحب هريسه، كي عرفت مالا كيدز. وانت ليسيان؟ انا كي عرفت مالا. زيدا. كي عريتها وهكا وتفاجأت، ما احلاها هي، اما في باليش فما ما سسيت وكله. الكادوات. باهي، ما فماش مرة surprise في المكتب صارت لكم ولا في عيد ميلاد ولا بلاصة شاهين تمشيو لها، مشيتوا لها à part مالا كيدز ولا؟ انا في عيد ميلادي ماما جابت لي clown، هذيك هي زاد. اه، تحبوا les clowns انتوما؟ اي. اجا تحب نمسحها هذه؟ اي. Voilà. نحب برشا انا ال clown. بالحق؟ اي، اما كي كنت صغيرة. حتى انا مانيش fan، bon ما يقلقونيش، مانيش ياسر fan الحقيقه. باهي، alors هذايا هريستي، OK. نقص الطماط. Bien sûr، الطماطم نقصها على اثنين كهوا، ورد بالك على صبعاتك، قص على ال planche خاطر. تفضلي. ميرسي. رد بالك صوابعك. Voilà، حتى انا باش ناخذ laitue. حتى انا راه، اما باش نقول laitue. ها، voilà. نتاعك طمطم. ما ماناش قاسمين مع بعضنا. هذيك باش تكمل تستعملها كامل، نعطيك تغسل المعون. باش دخلت في كرشك، donc انت علاش تحب تمسحها الفراشيه؟ باش نقول لكم معناتها مسكينه اللي بقيت قايله. باهي، alors نحطوا شوية اسكالوب على الاسكالوب، بعد نقول لكم علاش. وفيتو انا الطماطم. صح، اما juste اقرا حسابك اللي هو مش كبير التاكوس. Voilà، نجمو زيد راهو تحطوا بصل، بصل c'est très bon. فينو بصل؟ لا، ما عنديش انا، معناتها العباد اللي في دارهم عندهم بصل. زيتون تنحط في صحني، ما نحطش في وسطه. نحطوا شوية اسكالوب طايب ومرو مريقله. وتوا صحه، لازمني لمسه سحريه quand même، non؟ التي وهي تا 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 تا. ماهيش مخبيه هوني باش نمسح يدي. شو تغششت عليا؟ ما تغششتش. باش ناخذ donc le triangle délice ميلكانا. حتى انا باش ناخذها راه. اه، على عناء، c'est trop bon الحقيقه. وتنجم تحطوا اما كامل ولا نقصوه. محلاه الزينة نتاعك، دقيقة عايشك، انا باش نحط زوز ولا نحط واحد ولا نزيد؟ لا لا، حط واحد. يزيد. توا نعمل هكا. انا عندي راه، ما يهمنيش. احنا صحاب، donc نجمو نعملوا الحاجات كيف كيف. ما اخي قاعدين نصوروا. مالا قول لهم يزيوا يسكروا. Non non. نحب نذوق طول انا. Voilà، هذا التاكوس نتاعي يشهي ولا ما يشهيش؟ يشهي. يشهي. خلينا نحطه هوني. Oups. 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 باش نحط donc التاكوس نتاعي هكا. OK. ونحط معاه انا بلوني الموف. البنات باش يكملوا تاكوساتهم، جمع تاكوس تاكوسات زعما وقداش يشهيو حتى انتوما. انت ما بتحبش الهريسه ظهر فيك ها؟ اي، انا نحب. ليه؟ تحب الفلفل الحلو، c'est ça؟ اي، مانيش باش نحطو انا. اسمع، كل واحد يعمل كيما كرشو تحب. نكملوا les tacos نتاعنا، ننظموا الكوجينه ونتعداو. À tout de suite. شبيك؟ سمعتك. اش قلت؟ خلي نسيك. بربي قلت شنو؟ لل cadeau. لا، مش بالسي، بالج ج ج. بال G. Gâteau. Gâteau. Allez. توا باش نطيبوا حاجة sucrée. حلي باش تولي، قالك شو معناتها حلي باش تولي؟ نعرفش. فما شكون ماهوش مركز معانا الجملة، طلعوا علاش؟ خاطر في المالح يحب الفلفل وفي ال sucré يحب ال fraise. شكون يحب يذوق ال fraise يا ربي؟ شكون؟ احنا زوز. ذوقوه ترى قولنا باهي مش باهي. هو ال fraise راهو مش يبدا في وسط ال recette، باش نزينوا به بعد المظهر الخارجي الجميل. Alors ينجح؟ بنين؟ ال fraise ما طيبناهش شريناه. باهي، وانتم في دياركم بالغله اللي عندكم تنجموا تزينوا الجاتو هذا. هذا اكثر جاتو يظهر لي العباد الكل تعملوا في الدار، اللي هو تعرفوه gâteau yaourt. ترى فرغ فمك؟ شوي شوي. باهي، اغزروا انتم المكونات اللي فما، قولوا لي باش حاجتنا. ترى باش حاجتنا؟ حاجتنا بالعظم. بالفرينه. اي. بالسكر. اي. حاجتنا بالياغورته. اي. الياغورته هذه هي النجمة نتاع ال recette هذه، علاش؟ خاطر اسمه gâteau yaourt، احنا حبذنا نعملوه بال Danette au chocolat. Donc ال Danette au chocolat هاي موجودة في يدي. خذينا Danette خاطر احنا احباء Danette chocolat bien sûr، خذينا واحدة كليناها وغسلناها باش نحكروا بها، OK؟ هو علاش gâteau yaourt اسمه gâteau yaourt؟ على خاطر les ingrédients الكل يوزنوهم بالياغورت. فهمتوا كيفاه؟ معناتها مثلا 3 كعبات ياغورت فرينه، 3 مثلا 2 ياغورتات سكر، ياغورت، فهمت كيفاه؟ ياغورت زيت، OK؟ Donc هكا هذيك باش تحكروا بها. انا عندي زوز بنات تبارك الله كبار وكل مانيش نحكروا باش نعملوها تو، OK. اول حاجة باش نعملوها طلعوا شنو؟ العظم. العظم، وما ادراك ما العظم. ناخذوا صحفه باش نشوفوا كان العظمة ça va ça va pas وما. هلا اول عظمه باش تبداها انت ساره، باش تعملنا يديك هكا باش تطلع لنا les manches نتاعك. باش نكسروا العظمة هوني، كان لابس عليه نحطوها في الصحفه اللي باش نخلطوا فيها كل شيء. في وسط الصحفه زيدها، في وسط الصحفه، في وسط الصحفه زيدها، كسرها بالكدا، voilà توا. واو هذايا توا عظمتك تحطها هوني، خليها عاد تكمل، عاد اصبر عليها عاد، حطها هوني، voilà. توا الانسة اللي بعدها تفضلي. حطها في الوسط باش هكاك ما تتنزعش. انا je supervise. وسط الصحفه. واه قريب باش تفيض. الحمد لله امورنا بيك. عظمتك استنى نحيو هذيك. مش مشكلة، الابيض. ايوا باش نحيو. وعلينا فما الابيض شو باش نعملوا وعلى السقف. ها باش نحي لكم القشرة هذا، voilà. سامحنا على الابيض. سامحنا الابيض، ما حابينكش تبدا في ال recette، اعطيها هي تحطها في voilà. باهي. سلسه. سلسه نعمل هنا. اي. ان شاء الله عاد ننجح خاطر وليت تخوفوا انتم طلعتوا والله ça va. اي حطها هوني. انا مع بعض. مع بعضكم، مع بعضكم. يلا تفضلي. اش بيكم؟ امسحوا يديكم. امسحوا يديكم. وبعد bien sûr كي نكملوا ال recette باش نغسلوا يدينا. اي. Alors توا باش ناخذوا شنو؟ العظم حطيناه باش نحطوا معاه السكر. اي انت تحط السكر. صبوا الكل؟ اي صبوا الكل. وانا الفرينة. وانت باش تحط لنا السكر vanillé، اذا السكر vanillé باش نحي لنا. اي انا نحب الفرينة ما تحبش باش تتحط راه الفرينة، بعد انت تحط الفرينة. ما تحبش تحط هذايا وبعد الفرينة، bien؟ Voilà. تذوق من كل شيء. Vas-y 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 حط. Voilà. OK. خلينا نخلطهم هذوما شوية. اتوس انا. خذ لنا الفرينة هذيا، عملنا فيها هكا كيما هكا نقبه صغيرة وحط فيها الخميره. ترى؟ نجم انا بعد هيك. بعد لي عاد وصيتها هي وعدتها تو باش تحط الفرينة لا تغش عليا. انت تحط لنا ال Danette، اش قولك؟ فكرة؟ اي. لا حتى انت على لا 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 حط انت لا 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 قلت انت سيء. هاي شكون باش يحط لي الفرينة من فضلكم؟ هي farine s'il vous plaît. لا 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 ما تعركوش على Danette، تنحطوا زوز دانيتات. باه. Voilà. المفيد تحط Danette هي. Voilà. اسمع شكون يحط لي شوية زيت؟ انا. لا خليها هي خاطر ما نعرفش نحط Danette. لا لا باه باه. شوية vraiment شوية. كلنا سيء. زيدني شوية. مازال مازال مازال. ترى ترى stop دقيقه، stop. 2 secondes خلينا نلمها. شنو والجاد؟ واما اكثر مغرومين بالملح ولا بالحلو انتوما؟ انا بالزوز. وانت؟ انا بزوز. زوز زاده. باش شنو ال sucré المفضل نتاعكم؟ شنو معناه؟ معناتها ما نعرفش، crêpe، gâteau بال chocolat، gâteau بال yaourt. زيدني شوية زيت ترى. انا deux. دقيقه، ولات عندنا ملوخيه. انا نحب deux. شنو deux؟ اللي هما شنو؟ les crêpes au chocolat وال fondant chocolat. وانتي؟ انا نحب ال crêpe chocolat. انا نحبها زاده نحبها بالجبن بالهريسه. لا. بال thon. اي. توا بالجبن. اذا لحظة حاسمة جدا على خاطر عندنا كعبه دانيت شوكولا وعندنا لازم تتحط هوني، donc نشوفوا شكون باش يحط الدانيت هوني. ربي يستر، باش تحط الدانيت صار. انا وياك غير عارك. نقعدوا صحاب، ربي يعيشكم. واه. لا، مازال دقيقة. هاك انزل عليها لوحدك. استنى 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 عليه مسكينة، عليه تفتقون بعضها مسكينة، هاي مغرفة. voilà، hop. هات لي انا. تو في الاتحاد قوة. C'est bon؟ اسمه جاتو ياغورتا بالفرينة وبالسكر وبالعظم والسكر vanillé والسكر vanillé وفرينة وياغورتا. تعطينا سكينة s'il te plaît. ردوا بالكم على صوابعكم. اي لا بتخاف. بالقشرة ولا نحيوها القشرة؟ لا. لا، تنحيو القشرة بعد تقصوا خير. ردوا بالكم صوابعكم. ها. هاي. نحي القشرة باش تبدا اسهل. انا donc je vais prendre mon سامحني، فين طايح؟ تنجم تحط على جنب ومن بعد باش ننظموا كوجنتنا بالقدا. voilà، فورنا donc قاعد. ما في فيها انا. ها؟ ما في فيها. ماضي في سكينه؟ هاي. لا بربي، رد بالكم صوابعكم ماما. خاف. en plus فما شكون قال لي في الدار ما عندوش الحق يمس السكينه، ظهر فيها عمل. لا. وعليا شو اسمها donc كنت تفرج فيها؟ مريم. سامحني مريم. باهي. لا، ما عملت حتى عملة بس. بالحق ça va. اي. alors ال four نتاعنا سخن سخن، باش نحطوا هذايا في ال four. فينو ال four؟ هو بجنبك، اغزر له. ريت المراية وين نشوف بعضنا؟ شو عامل هكا، هذاك ال four. عسلامة four. donc نحطوا هذايا في ال four le temps البنات يكملوا يقصوا الغله، يطيب الجاتو، نخرجوه، نزينوه ونتلاقاو في الصالون باش نذوقوا التاك. اش طيبنا قبيلة في المالح؟ تاكوس. شو اسمه؟ تاكوس. OK، وتوا اش عملنا في الحلو؟ Gâteau yaourt. Gâteau yaourt. Donc نحضروا الدنيا الكل، نلموا كوجينتنا ونتلاقاو غاديكا باش ناكلوها. Hop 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 ولا. ماكلتنا حاضرة، صاحبتي موجودين، عملتوا جو البنات؟ أي. بالحق؟ أي. الحمد لله النقوز نقص بكري، عملنا هكا تريشة صغيرة بعد كملنا حلقتنا. أي. بأكثر partie في حلقة ملاكيدز اليوم هنا هي عجبتكم؟ تطيب. تطيب؟ أي. احنا طيبنا donc عندنا التاكوس والجاتو ياغورتا. Gâteau au yaourt. باهي. احنا باش ناكلوا راهو dans pas longtemps، نعرف شكون جيعان يحب ياكل على الاخر، اما باش نقول توا عندكم شي عباد تحبوا تسلموا عليهم ولا قبل ما تسلموا عندي cadeau. ال cadeau هذايا من عند ابغاكادابغا. Alors ابغاكادابغا بعث لي يا سيدي بن سيدك cadeau ليسيان، تفضلي، وبعث لي زاده cadeau الساره، صحه. Merci beaucoup Abracadabra pour les cadeaux, pour les beaux cadeaux. ديما هاي حل شوف عاد. اجي هذا نخليه لك. اي اي، خليه. Cadeau. محلاه. يا نحبها لعبة. يا اخي شنو ما هذم؟ واو، نحبهم من les jeux هذوما. هذيا. انت عندك برشا كراهب بوليسيه ولازمك هذاك تحصروا وحاصلوا فما كي هذا لازم نوريك كيفاش لازم هذوما حسوا تنفهمك اللعبة بالكدا. وزية وهذايا هذوكم حوتات زعما هاكا لازمك. اسمع نفهمكم لعب بعد شوية. توا سلموا على العباد اللي يتفرجوا فيكم واللي يستناو فيكم في حلقة اليوم واللي ما نعرف شكون فيكم تبدا. لا هي انت الكاميرا نتاعك هذيك هكا قطوس في الكاميرا. انا نسلم على ماما وبابا ومامي وبابي ومامي وبابي الاخرين وخالتي وخالي وخالي الاخر وعمتي وعمي وخالة ماما وخالة ماما الاخرى وشكون اخر؟ شكون نسيت؟ صحابك ما فماش صحابك؟ اي عندي بيا كتاري وهلا عبد المولى. هكا بالاسم واللقب البنات. وعايشة رزيقي. وعندي les maîtresses نتاعي الكل et surtout نتاع ال première année نتاع ال français، maîtresse خولة بن موسى و maîtresse سندة بن جلول وسيدتي كوثر مرايدي وسيدتي ليلى الرياحي و teacher منال. نعرفش teacher منال. Hi teacher. Teacher منال نعرفش لقب. ما يصيرش teacher معروفة ظاهرة، فما teacher كهو منال نتخيل. و teacher أسماء صحراوي. وبيكا. وي حتى وصلني سلام. هاي انت تا نسلم. انت الكاميرا نتاعك هذيك. نسلم على بنت عماتي. هي بنت عماتك الكل؟ اي. مش كل، عندي زوز بنت عندي انا ثلاثة عمات. سلم عليهم ثلاثة. هيك حتى تكمل عليها وبعد نرجعوا لك. اسمها عمتي الأولى اسمها إيمان ونسرين كنت تربش بها حاجة قلت تربيجة ما يسالش. اللي اسمها نسرين تربش بها النا والكبيرة ما والكبيرة إيمان اسمها تربش بها ججا والأخرى العمات الكل سلموا عليهم ما يصيرش كي تذكرهم عاود تقول شكون اخر تحاول شكون تسال؟ يسرا. هاي عيطت لها سوسو. سوسو. ها ونسلم على ماماتي وبنت ونسلم على ماماتي وبابي تاعي ونسلم على بابا ونسلم على اختي ونسلم على خالتي وخالي. حليك ربي يفضلهم لك الكل ويفضلك ليهم يا ربي. ها ونسلم على اخرين عمومي وكل ونسلم على المدير والمديرة اللي هما المديرة اسمها وفاء والمدير اسمه شيساويشي. ونسلم على معلماتي وكل ونسلم على مدخس عالية ونسلم على مدخس نجلة وستي سارة وستي نتاع شنو حنان وستي نجلة أو لا فتحية وميس ميس رانيا و ميس سايمة ونسلم على صحابي إيلين ولينا وملاك وعندي برشا صحاب. أنا عندنا الوقت احنا كم؟ صحابي وصحابي الكلهم. كهو. اسمع شبيك. نسلم على بيكا. هاي هوني بيكا، وشبيك في التسليم وليت ياسر هكا sérieuse جدية برشا. خاطرش ما تنسى حد. هيا باهي، شكون فما شكون نسيت انت ذكرتوش؟ اي هو ولاد خالتي جميلة وعبد الرحمن ومحمد حسين. ولد وولد. جاي نهار 3 انتم. يا قطوس. خالي ولاد خالي برهان نعيطوا له بن، وبنت خالي ملك، وبنت خالي الاخر سلمى، وولده فارس، وخوه مالك. OK، ان شاء الله كل واحد من العائلة ولا من الصحاب ولا من الانيسيتيات الكل تنساه راهو مش بالعاني، خاطر عملوا بالحق effort ياسر كبير. انا نسلم على المشاهدين تاع ملاكيت الكل بكبارهم بصغارهم، موعدنا بشوفه توا، donc نتمنى لكم اسبوع موفق، واللي ما كملش دروسه يمشي يعملهم tout de suite. ناكلوا. Bye bye، ciao. تبدا بالتاكوس ولا بالجاتو؟